الحمد لله ولي الصالحين، أضاء قلوب أوليائه بالهدى واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله وحسن الخلق والكلام مع الخلق والأنام والتمسك بسنة سيد الأنام. يا معشر المسلمين، اعلموا أن القرآن الكريم هو قدوتنا وإمامنا في حياتنا الانفرادية والاجتماعية، فجميع ما ذكر في القرآن كان خلق الرسول، ويكفي في ذلك قوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ولقد بعثه الله تعالى تكميلا لذلك، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. كما أمر الله عز وجل بالتحلية بالفضائل وبالتخلية عن الرذائل بقوله: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. إخوة الإيمان، إن هذه الآية تنظم بين ثلاث كلمات فقط، ولكنها تضمنت قواعد الشريعة في المأمورات والمنهيات. يقول ابن زبير رضي الله تعالى عنهما: ما أنزل الله هذه الآية إلا في أخلاق الناس. وقال جعفر رضي الله تعالى عنه: وليس في القرآن آية أجمع لمكارم الأخلاق من هذه الآية. لذلك حرض النبي صلى الله عليه وسلم أمته على ذلك بقوله: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. رواه الإمام الترمذي وأبو داود رحمهم الله تعالى. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه البخاري. يا معشر الشباب، يقول سادة أهل الحق: إن ضبط قوتي الشهوة والغضب على ما يقتضيه الشرع والعقل هو الخلق المحمود، وعكسه هو الخلق المذموم. كما يقول الشيخ ولي الله المحدث دهلوي: إن المقصود من طريق التشريع والتزكية حصول النسبة مع الحق سبحانه وتعالى والشفقة مع الخلق. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. عباد الله، إن الخلق المحمود من مراق الفلاح والنجاح، وإن السالك يصعد بها إلى منازل الشرف والكرامة في الدين والدنيا والآخرة. منها التواضع لله، وهو مرقاة العز والشرف. فهذا خليفة المسلمين الأول أبو بكر الصديق رضي الله عنه يقول: وجدنا الكرم في التقوى، والغنى في اليقين، والشرف في التواضع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. رواه الإمام مسلم. فاتبعوا السنن في الصفات الثبوتية والسلبية، واعلموا أنه لا يتصف بهذه الأخلاق والصفات إلا بالصحبة مع أهلها، أهل الله، أهل القرآن وأهل السنة. اللهم اجعلنا منهم ومن عباده الصالحين المتقين الصادقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن نهج نهجه. أما بعد، فيا معشر المسلمين، قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذريته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي. وجاء في علماء هذه الأمة فيما رواه الإمام أحمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة، فضلا عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وما بالكم أمة الإسلام فيما قال في شأنهم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. يكفي في شأنهم قول الله عز وجل: رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون ألا إن حزب الله هم الغالبون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل الدين ولا تجعل معهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك رحيم كريم مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم، اللهم كن لهم، اللهم ارفع الظلم عنهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأعظم وأكبر. الله يعلم ما تصنعون. سووا صفوفكم وسدوا الخلل. صفحة سيدي فرما लीजिए: الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحي لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. أنت السلام منك السلام وبركاته يا ذا الجلال يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث واصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا تنسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى برحمتك